فايز ناصر الضيبات، صحفي في جريدة الرأي الأردنية. نعم، في جرش. بالمدينة؟ في سوف وجرش. جرش تعتبر من أجمل مدن العالم، وجرش إحدى مدن ديكابوليس. المدينة الأثرية الرومانية المتكاملة، من يعني المدن المميزة على مستوى العالم. تحتوي على المسارح والمعابد والساحات والمواقع الجميلة جدا. الحقيقة يعني معظم مناطقها جميلة جدا، لكن يعني المدرج الجنوبي وساحة الأعمدة لها سحر خاص. كتبت الكثير عن موقع آثار جرش. كتبت يعني عن ميزاتها السياحية والأثرية التي يجب أن يكون فيها اهتمام أكثر. كتبت عن عدم تفاعل المجتمع المحلي مع المدينة الأثرية. المدينة الأثرية عبارة عن منطقة مغلقة أمام أبناء المدينة والمجتمع المحلي المحيط بها. أنا رأس جمعية إعلاميون من أجل السياحة والبيئة. هذه الجمعية تعنى بزيادة التفاعل والنشاط السياحي في المدينة الأثرية. هذه يعني أنا أرى أنه يجب أن تفتح مجال لاستثمار أبناء المنطقة والمجتمع المحلي داخل المدينة، فتحها لساعات أطول، احتكاك وتواصل المجتمع المحلي مع السياح. يجب أن لا يبقى السائح محصورا داخل المدينة الأثرية، وابن المدينة خارج المدينة الأثرية لا يستطيع دخولها والالتقاء بالسائح والامتزاج الثقافات. أهم الوسائل اللي ممكن تحقق هذا الهدف أن تكون المدينة مفتوحة للناس على مدار العام، ولا يقتصر ذلك على وقت مهرجان جرش السياحة للثقافة والفنون. إضافة لذلك إتاحة المجال أمام أبناء المجتمع المحلي لإقامة مشاريع صغيرة داخل الموقع الأثري، فتحها للاستثمار أمام المجتمع المحلي، ويعني البقاء فيها فترة أطول. من النقاط الهامة ربما أيضا ربط المدينتين الأثرية بالحضرية، من خلال إتاحة المجال للزائر بدخول المدينة الحضرية والاطلاع على تاريخها، على ثقافات الناس فيها، على التجارة الموجودة فيها، على الفنون الموجودة فيها، وهكذا. السائح يأتي من عمان إلى جرش عن طريق الشركات السياحية، ويدخل المدينة الأثرية يتجول فيها، ولا يرى ماذا يوجد في المدينة الحضرية، ولا يحتك بالمجتمع المحلي في المدينة الحضرية. نعم، يعني الآن يعني يطالبون بمساواة جرش في البتراء. البتراء أبناء المجتمع المحلي يحتكوا بالسياح بشكل كبير جدا. يصبح هناك تبادل ثقافات بين المجتمع المحلي والسياح من مختلف أنحاء العالم، وبالتالي يعني أعتقد أن المجتمع المحلي الآن متشوق ومتحمس لدخول السواح إلى المدينة الحضرية. يعني المجتمع المحلي على استعداد تام في هذا الوقت بالذات
وخاصة أن يعني أبناء جرش معظمهم من المتعلمين والمثقفين، ومن زاروا العالم الآخر، زاروا الدول الأوروبية، زاروا أمريكا، زاروا يعني كثير من الدول. وبالتالي احتكاك السائح، يعني يطالبوا بدخول السائح إلى المدينة الأثرية بهدف تمازج الثقافات، بهدف زيادة النشاط التجاري والاقتصادي ما بين المدينة الحضرية والمدينة الأثرية. يعني المجتمع المحلي ينظر إلى جرش الجرش الأثرية كمدينة مغلقة لا يستفيد منها شيء. ما لم يتم فتح المدينة الحضرية على المدينة الأثرية وتزايد النشاط الاقتصادي ما بين السائح والمجتمع المحلي في المدينة الحضرية، يبقى الأمر على ما هو عليه. شركات السياحة فقط والفنادق في عمان. يعني وأنا طفل صغير كانت زياراتي للمنطقة الأثرية محدودة جدا لعدم توفر وسائل المواصلات السهلة وغيرها. لكن أنا درست قبل 37 38 سنة، درست في مدرسة محاذية للمنطقة الأثرية. كنا نستمتع جدا عندما نهرب من المدرسة ونأتي إلى الموقع الأثري، نلتقي بالسياح، نرى يعني ناس من مختلف الدول العالم. اختلفت يعني المكتشف من المدينة الأثرية منذ 40 عاما يعني أقل كثير من الآن، والاهتمام أقل كثير من الآن، لكن لا زالت دون المستوى المطلوب. لا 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 أبدا. الناس تتأمل أن يفتح الموقع الأثري أمامهم ويصبح ذا فائدة أكبر. مهم، لكن يعني لم ينفذ بالشكل المطلوب. إضافة لذلك أنه يعني لم يتابع كمشاريع مستمرة تحتاج إلى مجموعة من القضايا اللي يعني خلينا نقول المرتبطة بالموضوع، مثل إقامة مواقف طبقية للسيارات تخفف من الازدحام المروري بالمدينة، يعني لم يتابع موضوع المشاريع السياحية التي أقيمت داخل المدينة الحضرية، لم تتابع بالشكل المطلوب. يعني أعتقد أنه هناك بعض المناطق التي يجب أن لا تدخلها السيارات، يعني فقط اقتصارها على المشاة داخل المدينة يعني بالقرب من وسط السوق التجاري. يعني أتمنى من الدولة الأردنية والحكومات الأردنية أن تعنى ويعني وتبذل المزيد من الجهود والعناية الزائدة باتجاه الموقع الأثري. كما قلنا سابقا أنه ممكن هذا عبارة عن كنز ضخم جدا لو استغل بالطرق المناسبة، لا يعني أتى بمردود كبير جدا على الاقتصاد الأردني وعلى الدولة الأردنية وعلى المجتمع المحلي.